السلام عليكم، معكم ايوب فلوق تي اش. ديما جديد ديما جديد. نحن نتواجد في مارينا السعيدية. صراحة الجو زوين زوين بزاف، خصوصا في المساء، و الناس كياخدو بعض فيديوهات بعض الصور باش يخليو ذكريات فيها زوينة بزاف. صراحة مدينة جميلة جدا، وكل حاجة فيها التقاليد ديالها، والصراحة مدينة جميلة وزوينة بزاف، وواحد المنظر هائل، كتشوف واحد منظر آخر. صراحة واحد مزيان يشوف كاع منطقة باش يوريو الناس باش يجيو يزوروها. وصراحة هاد الفيديو عجبني بزاف، شكرا، نتمنى يعجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو الجاي ان شاء الله، ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وشكرا جزيلا لكم. الى الحلقة القادمة ان شاء الله.